السلام عليكم صحاباتي الفنات مهماتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحتكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا ان شاء الله مزيانين. صحيحتكم هي هذيك، ما ناقصكم ان شاء الله حتى شي خير. غادي نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ومرحبا بكم معايا اختي في هذا الفيديو. هذا الصراحه ما كنتش عودت البنات نصور معاكم، والله العظيم البنات قلت هكا ما عندي ما نحط. اختي غدا نوض، اختي نصور، قبلوا عليا البنات هاد النهار هذا. داكشي اللي درتو غنشاركو معاكم. المهم هادي دابا البنات تقريبا الربعة البنات عديت معاكم. المهم اليوم كان عندي دونتيست اخر نهار، واخيرا قالوا لي على سلامتك كملت ديك الدرسه، صافي عمرتها. وصافي الصباح مشيت البنات عندها. المهم جيت جمعت الدار، راكم عارفين. صافي هنا اختي غادي نوجد الغدا. ايوا قلت هكا باش ما نغبرش اختي معاها، باش ما نغبرش قلت اختي نصور معكم وقبلوا عليا البنات. والله العظيم هنايا البنات غندير لهم هكا طويجين. جبت لك اسم الله ديال الدجاج، غادي نصب هكا واحد الطويجين باش منين يجي زياد مع الستة والوجده البنات ناكلو. غنشد المهم 6:30 7 هكا البنات اللي قسم الله. ما البنات بغيت نصايب واحد الوصفه ديال البنات الحمص. انا البنات كيما قلت لكم هذا الحمص، جبت معايا 1 كيلو ديال الحمص داير 160. بغيت نصايب بها اختي واحد الوصفه ديال الكحبه، كيما قلت لكم اختي ولادي عرفتو راه البارحه البنات ما نعست ما شفتو معاهم. عرفتو والله العظيم كتبقى تكحب صدرها مجروح حتى كتبقى تفيق وتبكي. والله العظيم ما نعست البنات. دابا يلاه حطيتها نعسات. صراحه كنت غنمشي حداها باش نجيكم صراحه. والله العظيم كان غيديني معاها حداها ولا نتقعد نوض نوجد ليهم ما ياكل. الصراحه جاني البرد، كنت عارفه باش كتسخن. ايوا صافي كيما قلت لكم اختي غنصايب هاد الوصفه. طلعت ليا في التيك توك ديال الحمص، قال لك زوينه الكحبه. ايوا خديتها 1 كيلو. غادي نحمرو بعدا، غادي نحمرو هو الاول لحقاش عندي المقله. المهم انا نجبدها. هاد المقله البنات اللي عندي هكا طالعه، هي اللي كيلك ليا فيها التحمير. وهاد المقله عاوتاني هي اللي كنصب عليها الطاجين، كنحطها تحت الطاجين باش ما يتحرقش. المهم اختي غنسبق اولا هاد الحمص هو الاول نحمرو باش هكا يديه ليا راجلي يطحنوا ليا على برا. راكم عارفين غادي نديرو دابا يتحمر. انا خديت لهم واحد شويه ديال البصره، خديت لهم البصره حيت انا ولادي تيبقاو غير يبرزقوني كنطلق لهم مليون نعطيها لهم. كتكونش عندي والله العظيم كنتلف. دابا البنات خديت هاد الكيلو. كنت الصراحه غادي زعما نطحن غير نص. ايوا قلت ماشي مشكل غنطحنو اختي كامل، غينفعني كامل. نديرو زعما الا تكون فيها حتى شي خضره ولا شي حاجه غادي نديرو يتحمر. كما قلت لكم غنحمرو البنات حيت بغيت نصيفطو يتطحن على برا باش يتطحن يولي بحال الطحين. المهم نبقى نديرو ليهم مع الحليب هكا كويس، معلقه صغيره في كويس ديال الحليب ونخليه يطبخ مزيان ونعطيه يشربو. قالك زوين الكحبه. المهم بصراحه واخا شريت ليهم السيرو، ها شوفوا السيرو قربوا يساليوه. ها هو خديت لهم هاد الماركه هذا. المهم قالك قربوا يساليوه وباقي اختي ديك الكحبه. واخا هاد السيرو الصراحه ما كيدير لهم حتى حاجه. تشوفوني دايره في الشبكه كنعطيهم تيبقى يسيل وهو ديال العسل. عرفتو كيتجمع ليا عليه النمر. ايوا كنشليه وكنحطوه في الشبيكه. ما تضحكوش عليا اختي. المهم كيما قلت لكم هاد الحمص ما كنتش غادي نديرو كامل باقي حيت خديت كيلو. زعما قلت ما غاديش نطحنو كامل، ولكن قلت غينفعني. راكم عارفين الحمص اختي مره كتبغي ديري به كندور اختي كتبدل الاضاءه. كما قلت لكم مره كنبغيو اختي نديرو هكا شي وصفه اللوجين. هكا ينفعنا البنات هكا. اللهم يكون طحون حيت عندي البنات الصراحه في الفريغو هكا مفزق وكلشي عندي في الفريغو. صافي قلت هذا غنخليه هكا نطحنو
ونديرو فشي قرعه ديال الزاج، وهكا نعطي وليداتي واخا ما يبغيوش يشربوه ليا، غادي نشد لهم الخاطر حتى يشربوا غير كويس صافي ونعسو. اختي على الله وعسى تفوتوا لي اختي غير ديك الكحله، والله البنت ما تيخليونا كاع نعسو. هانتوما هذا منين عسات بنتي قلت اختي نوض نخلي شغلي ونصور معاكم اختي هاد العشيه ديالي كيفاش غدوز. اي حاجه اختي درتها كنبارطاجيها معاكم. اول مره غنحمر هكا الحمص، ها هو كيتحمر، المقله كتبقى تشطح عليا. صراحه هاد الحمص كل واحد واش داير ليه الثمن، كاين اللي كيبيعو ب 300، كاين واحد شحال كيبيعو كيبان لي هذا كيبيعو ب 160، خديت من عنده كيلو حمص. عرفتي اختي كيديرو كل واحد تيدير الثمن اللي بغا. والله ديما خلق الله يلطف بينا ونقص هاد الغلا واحد شويه ان شاء الله. صافي البنات، ها هو دابا غادي نخليها اختي على ما ندوز ان شاء الله. دابا غنصب هاد الطويجين، نجبد هاد الخضيره اللي غادي نزيد فيه. هادشي بدا كيسخن اختي. صافي الكبيدات هادي اختي الخضره اللي غندير. اصلا هادشي البنات اللي عندي الحمد لله اليوم الطريق واجدين باش ياكلوا كما قلت لكم. اختي من الاحسن الوليدات هكا الا مرضوا ناخذوا لهم شي حاجه طبيعيه البنات صراحه. اما دوك الدوايات اختي تاكلوا لهم غير المناعه وما كيديروش شي حاجه، خصوصا الكحبه. انا راه ولادي كل عام الكحبه واخا كناخذ السيرو حتى كنعيا. راه هي اختي نجربوا اختي هاد الحمص على الله وعافا. درت لهم سكينجبير طري معتليو، كندير لهم هكا سكينجبير عادي في الاول بعدا والو اختي. نجربوا دابا هاد الحمص على الله وعافا. هكا كيتحمر باش ما تبقاش فيه ديك المذاق ديال الخضوره باش تاكلوه، متبقاش فيه داك المذاق. تحمرتي مزيان. هو الحمص بان ليا صغير شويه، ماشي مشكله. حمص فوائد. داك في الحمص ديال 300 نفس الوقت اللي في الحمص ديال 160. واحد كيتمشى على قد الجهد ديالو. دابا اختي غنخويه. بسم الله. هانتوما شفتوا ها كتحمر البنات. خلي دابا على جنب.
البنات هنايا اختي جيت غادي نبارك لكم الفوز كاملين البنات يا اختي ربحنا يا اختي الحمد لله على فرحه. واخا اختكم ما كنتفرجش انا في الكره ما عنديش معاها بزاف ولكن اختي فاش كيكون لاعب المنتخب يا اختي شي حاجه كتحسي بها سبحان الله العظيم. ايوا اختي والله العظيم مبروك علينا اختي الله يخلينا ديما الفوق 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 ان شاء الله. الله العظيم واحد الفرحه لا توصف عرفتوا يلا عيط ليا من الدار قالها ليا ايوا فرحت الحمد لله والشكر لله. ايوا اختي مبروك علينا الله يخلينا ديما الفوق الفوق. هانتوما اختي الطويجين ديالي نطل معاكم عليه هانتوما اختي هو تقريبا راه طاب دابا تقريبا البنات 5:30. كنت الصراحه غنمشي نفيق نور راه باقي ناعسه ما كاينه غير انا وياها في الدار ثقيل يا اختي. مشيت صليت الله يقبل وجلست هكا تنقرا شويه. ايوا صافي بنتي باقي ناعسه قلت هكا كنت الصراحه غادي نفيقها نديرها في داري مع الجو البنات بحال ديال الشتا. هانتوما شوفوا الجو كي داير شفتوه. كنت غادي نفيقها ونديرها في داري لحقاش ناعسه غتكون عرقانه وهذا راكم عارفين. قلت غنديرها في داري ونمشي نجيب زياد وعيط لي قال لي انا جاي غنجيب معايا زياد. قلت لي الله واش هاد الراحه وكاين يا اختي واحد البرد يا البنات. ايوا الحمد لله والشكر لله اختي الله يعطينا الشتا ان شاء الله على قد النفع. دابا اختي ها الحمص ديالي باقي كيتسناني هنا ها هو نخليه حتى يجي ناكلو هكا. ما عرفت التصوير كي كيبان لكم البنات مع طاح ليا التليفون وديك الكاميرا القداميه عرفتو كيبان ليا انا في شكل. المهم البنات كما قلت لكم هذا الحمص حتى يجي هكا مول الدار نحط لهم ياكلوا وديك الساعه اللي يدي يطحنوا ليا وصافي البنات نحيدو من هنا. صافي الطويجين ديالي غنخليه هكا يزيد اختي اذا وراه طايب البنات عرفتو واحد الرويحه يا سلام مع هذا البرد والله العظيم غنخليه بحال هكا كيجي نحطوا لهم السخون. ايوا صافي هذا ما كان البنات غادي نعاود نقول لكم اختي مبروك عليكم والف الف مبروك علينا كاملين يا اختي. والله العظيم الا فرحانه يا اختي ان شاء الله اختي قبل ما نديو ان شاء الله الكاس يا الله البنات اختي الفرحه يا اختي ما كاين ان شاء الله من هنا لقدام فرحه على فرحه. شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله على الشتيوه يا اختي. شوفوا يا البنات اختي الشتيوه الله يعطيها لينا على قد النفع يا اختي. نكحز اختي محيبقاتي باش يتسقاو ليا الشتا ديال مولانا. هانتوما اختي الشتيوه شوفوا كنشدها لكم هنا في الضو باش تبان لكم مع الظلام. هانتوما اختي تبارك الله ما شاء الله الله يعطيها لينا يا ربي على قد النفع. واختي تسمعوا شي صداعي وليداتي المهم زياد عطاهم اليوم الحفاضه وجالس كيحفظ. صافي انا غسلت اختي ميعنات فاش كلينا انا غسلت الحمص الدهر راجلي باش يطحنوا الساعه بقى هذاك اللي كيطحن عندنا كنطحنوا عنده ساد ما كاينش اليوم. ايوا صافي المهم جاب لينا معاه شويه ديال التفاح الله يعطيه الخير. كانت خصني البصله وجاب ليا التفاح والبصله. صافي الكبيدات هنا درت لهم اختي بريد كيتشحر ديال اتاي. صافي غسلت داك الطويجين فاش كلينا الله يجعل البركه. ايوا صافي البنات دابا اختي نمشي نجلس مع ولدي نراجع معاه. ايوا هنا غنسالي معكم الفيديو نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.